قدام هنايا. دونك نبداو على بركة الله. دونك كما قلت لكم بأن كما بدينا قبيله بأن لي سيستيم من بين الدروس اللي هي مهمة عندكم في الثالثة إعدادي ودائما كاينة في الامتحانات الجهوية. دونك كون على يقين بأن السؤال ديال حل النظمة ريزودر لو سيستيم كاين بنسبة 100%. دونك بلا ما تقول لي أستاذ راه ما غاديش يكون، راه كاين. بطبيعة الحال دائما السؤال اللي تعطى لك السؤال الأول حل النظمة، يعني السؤال الثاني إذا كان غادي تعطى لك هو ريزودر لو بروبليم، يعني حل مسألة بطبيعة الحال. دونك غنحاول ما أمكن كما شفنا خدمنا ديجا على طريقة حل النظمات وشفنا الطرق اللي كاينين ثلاثة، سواء الطريقة ديال التعويض ولا التألفية ولا الحل المبياني، وقلنا بأنهم ثلاثة تيعطيوني نفس الحل وماشي مطالب تشدو بثلاثة. أنا قلت لك نهار الامتحان راه تيقول لك ريزودر لو سيستيم ولا حل النظمة ديال الطريقة اللي بغيتي. أنا المهم هو تلقى لي الحل الصحيح. دونك غنخدمو على كما وعدتكم اليوم غنخدمو على لي بروبليم، حيت الأغلبية ديال الكلام هنا فين تيوقع الصعوبة. تيكون تيعرف يحل النظمة، ملي تتعطى ليه المسألة تيوقف تيحط السيلو تيدوز السؤال الآخر. بالعكس راه أسهل حاجة هي هذه، حيت أشنو فين تيكون عندي المشكل؟ إلا مشيت تلقيت المجهول ودرت صياغة النظمة راه جاوبت على التمرين. إذا جوج الخطوات اللي درتهم راه جاوبت على التمرين، راه غنكون جاوبت عليه. كفكرة فقط بأنه ملي تعطى لك سؤال هو لحل النظمة وتعطى ليه مباشرة المسألة، كون على يقين بأن ديك المسألة اللي تعطات لك راه عندها علاقة بالنظمة اللي حليتي. كون على يقين راه تيكون نفس الحل. إلا تعطاو جوج أسئلة بطبيعة الحال تعطى لك السؤال الأول الله يسخر. دونك بالنسبة للبروبليم اللي عندي، un musée propose un tarif pour les adultes de 70 dirhams et un tarif pour les enfants à 45 dirhams. Lors d'une journée, ce musée a reçu la visite de 205 personnes. Et la recette totale a été de 12 225. Donc, المتحف يقترح تعريفتين. دونك عنده جوج تعريفتين. التعريفة الأولى هي 70 درهم بالنسبة للكبار، والتعريفة الثانية هي 45 درهم بالنسبة للصغار ولا الأطفال. في يوم من الأيام زار المتحف 205 أشخاص. إذا في شي نهار 205 أشخاص زاروا المتحف. لا recette totale a été de 12 225. وبالنسبة للمدخول ولا المبلغ اللي يدخلوا للمتحف هو 12 225 درهم. إذا هنايا تردوا البال، ردوا لي جوج الحوايج بغيت عليكم. هو راه عندي يعني لي بيرسون، عندي لي زادولت وعندي لي زونفون. إذا جوج الحوايج لي بيرسون وهنايا عندي الروسيت. لا روسيت هي 12 225. السؤال شنو هو؟ هنا فين إلا قريتي السؤال مزيان راه غتجاوب على النظمة ديالك. قرا السؤال ديالك راه داكشي باش غتجاوب هنا فين كاين. Donc retrouve le nombre d'adultes et le nombre d'enfants ayant visité le musée lors de cette journée. اشنو هو السؤال؟ قال لك لقى لي العدد ديال الكبار ولقى لي العدد ديال الاطفال اللي زاروا المتحف ذاك النهار. قال هذا هو السؤال. قلنا باش نحلوا اي نظمه عندي مراحل. اول مرحله هي لو شوا دو لانكونو، اختيار المجهول. بالنسبه للناس ديال العربيه غيكتبوا اختيار المجهول، الناس ديال الفرنسيه غيكتبوا لو شوا دو لانكونو. ضروري يكتبوا هاد الامور. دونك عندي 4 مراحل خصني نكتبهم. بالنسبه لاختيار المجهول ولا لو شوا دو لانكونو دائما من السؤال. اذا تنرجع السؤال داكشي اللي عطاني السؤال تنعاودو هنا، ما تدير حتى حاجه من راسي. اشنو قال لي السؤال؟ غوتروف لو نومبر دادولت. كتبها لي هنايا، كتب لي سوا اكس. دونك غنديرو اكس لو نومبر دادولت. ها اكس، ها المجهول الاول. المجهول الثاني شنو بغا عاوتاني؟ بغا لي زونفون. اذا غنسميوه ايكغيك، اذا غندير هذا بلون المغير اكس وغنسمي ايكغيك هو لو نومبر دونفون.
اذا عندي جوج المسائل فين كيفاش درت لقيت جوج المسائل خديتهم من السؤال ديالي. قال لك غوتروف لو نومبر، خذ هذا سميه اكس ولا ايكغيك، لو نومبر دونفون سميه ايكغيك. داكشي اللي درنا. اذا مشينا للسؤال خدينا جوج المسائل ديالي. اشنو تندير في الحاله الثانيه؟ اذا الحاله الاولى هي اختيار المجهول، الحاله الثانيه ميز اون ايكواسيون. صياغه ميز اون سيستيم ديكواسيون. هنا كنهضروا على السيستيم اون سيستيم ديكواسيون. بالعربيه صياغه نظمات معادلتين. هنا فين غترد معايا البال الله يرضي عليك، رد معايا البال. دونك اشنو تندير باش ندير صياغه ميز اون سيستيم ديكواسيون؟ تندير النظمه ديالي. ردوا البال شنو عندي في النظمه؟ عندي فيها لي بيرسون ياك، عندي فيها لي بيرسون وعندي الغوسيت. هي جوج الحوايج اللي عندي. غنجي لهنايا غنكتب بيرسون غير باش تفهم. اشنو عندي في الاشخاص؟ عندي لي زادولت، عندي لي زادولت وعندي لي زونفون. هذا اشنو عطينا لي زادولت؟ عطيناه اكس، ها هي لي زادولت، و لي زونفون عطيناه ايكغيك. وشحال عندي في التوتال ديال لي زادولت مع لي زونفون؟ شحال عندي؟ عندي 205. ها هي. اذا غندير اكس زائد ايكغيك. هنا العدد ديال الكبار زائد العدد ديال الصغار. شحال دخل المتحف؟ دخلوا 205. صافي. ثم هنايا غندير غوسيت. بالنسبه للكبار شحال تيخلصوا؟ شحال تيعطيو؟ تيعطيو 70 درهم. الكبار تيعطيو 70 درهم. اذا 70 كل واحد فيهم تيعطي 70 درهم. اذا شحال غيعطيو كاملين الكبار؟ 70 اكس زائد شحال تيعطيو الصغار؟ 45 درهم. وشحال عندي من صغير؟ اكس. ما عرفناش شحال. اذا 45 اكس شحال عطاونا كلشي؟ 12225. 12225. واش الامور واضحه حتى لهنا؟ الا وصلنا لهنا راه جاوبنا التمرين ديالنا. واش الامور واضحه؟ الا كانت الامور واضحه قولوها لي، طابي اوكي باش ندوز. واش الامور واضحه؟ طابي اوكي. واش الامور واضحه؟ طابي اوكي. واش داكشي واضح؟ اوكي اوكي اوكي. الا كانت الامور واضحه طابي اوكي. استاذ لا ايكغيك، مال ايكغيك يا استاذه؟ مالو؟ عندي جوج المجاهيل. لا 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 استاذ ايكغيك. مالو مال ايكغيك؟ قول لنا مال ايكغيك. شويه مازال ما فهمت. اوكي. امينه راه قلنا لك اكس و ايكغيك هما جوج المجاهيل. اكس عطيناه لو نومبر دادولت 45. 45 ايكغيك. عندك الصح 45 ايكغيك. حيت عطينا عندها الصح هنايا. ما رديتش البال، عندها الصح 45 ايكغيك. حيت عطينا الايكغيك هو لو نومبر دونفون. مزيان. امينه عندك داكشي هو هذا. واش باقا شي ملاحظه اخرى اللي باقي ما فهمتش؟ لطيفه لطيفه راه رديت ليها البال. ما عندي ما نتسالك، رديتي البال. عاود استاذ عفاك. اشنو غنعاود عثمان؟ فين الى سطر؟ واش في اختيار المجهول ولا الصياغه ديال المعادله؟ 70 اكس زائد 45 يكريك. درناها. لا ما بانش داكشي مزيان. عاودتي نتايا راه ماشي. أميمة راه بحال أمينة، وأميمة راه كلشي بحال الله يرزق الصحة والسلامة. الخايبة إلا قلت لك حسن ولا حسين ولا شي حاجة أخرى، أما السمية هي بحال
محمد خلي الناس يقراو. سير قابل لك البيع والشراء ديالك. بارطاجي ولا يستعي لكم اللي تخلي بارطاجي باش نكملوا، باش نعاود لك عثمان اشنو قلنا هنايا. قلنا الا جيتي الا جاوبتي على الاختيار المجهول وصياغه النظمه، راه جاوبتي على المساله ديال على النظمه ديال عثمان. قلنا تنمشيو للسؤال، تنقرا السؤال مزيان. قال لك ديتيرميني ولا اوتروب لو نومبر دادولت، غتجي لهادي سميها اكس. هادي راه سميناها اكس، هي في اختيار المجهول. اكس لو نومبر دادولت صافي. ثم ايكغيك غنمشي نكمل المساله ديالي. اي لو نومبر قال لك غتلقى لي هادي وغتلقى لي هادي. اي لو نومبر دونفون هادي سميناها ايكغيك. قلنا نميز اون سيستيم ديكواسيون. اشنو غندير؟ صياغه النسبه المعادلتين. اشنو تندير؟ قلنا تندير جوج تسطورات، يعني جوج المعادلات. المعادله الاولى غديرها الاشخاص اللي عندي. اشنو عندي في الاشخاص؟ عندي الكبار وعندي الصغار. شحال عندي من كبير؟ عندي اكس، ها هو. شحال عندي من صغير؟ ايكغيك. وشحال عندي في كلشي؟ شحال من واحد دخل؟ ها هي راه قالها لك هنايا، راه شرحتها بلا بالعربيه. قلنا لك راه دخلوا 205 ديال الاشخاص، ها هي. ثم السطر الثاني غنديرو فيه المبلغ صافي. شحال تيعطيو الكبار؟ ها هي قال لك الكبار تيعطيو 70 درهم، كل واحد فيهم تيعطي 70 درهم. وشحال عندي؟ شحال عندي في الكبار؟ عندي اكس. اذا الاول غيعطي 70 درهم، الثاني غيعطي 70 درهم، الثالث غيعطي 70 درهم. شحال من واحد؟ اكس. اذا هي 70 اكس، حيت كيعاود ديك 70 درهم على الاشخاص، على الكبار. وعندي الصغار كل واحد فيهم تيعطي 45. هاي 45 درهم. وشحال عندي من الصغار؟ عندي ايكغيك، كل واحد فيهم عاوتاني 45 45 45 45. هي 45 ايكغيك تتساوي شحال عندي في التوتال. شحال دخلوا بداك النهار؟ دخلوا 12225 صافي. ها هي صافي. الا جاوبت على هادي تنجي ندير ريزودر. دونك لا فليش الثالثه résoudre le système. يلا شي واحد فيكم يتكلف يجاوب لينا على هذا السيستيم. دونك السيستيم اللي تعطى لينا هو هذا اكس زائد ايكغيك تتساوي 205 ثم 70 اكس زائد 45 ايكغيك تتساوي 12225. يلا غنديرو طريقة التعويض ولا غنديرو الطريقة التعريفية بحال بحال؟ يلا فكروا فيها. نعطيكم واحد 5 دقايق على ما نمسح السبورة هنايا. شكون اللي لقى الحل؟ ديال التاسعة آمنة. غادي نعاودو. دير الطريقة ديال التعويض ولا دير الطريقة ديال التألفية بحال بحال. غير ما ديروش ليا الطريقة ديال الميبيا الله يرضي عليكم، حيت راه فيها الخدمة شوية. حيت غنرسم المعلم متعامد ومنظم ونشوف واش درتي داك المستقيمين صحاح ولا لا. دونك هي هما الطريقة ديال الكومبينيزون. ولا غديرو 8 كاين اللي لقى الحل؟ راه ساهل الاخوان، غير بشويه ليك ردلو البال الحساب. راه قلت لكم ديما ملي تخدموا حضروا الاله الحاسبه حداكم.
اللي مازال تيتلف في الحساب. النمره الفوقانيه اللي عطيتكم راه هي نمره الواتساب ديالي، بطبيعه الحال اللي فيها التاسعه، راه ماشي، حيت هاد الحصه راه خاصه بالناس ديال التاسعه فقط. بارطاجيو الاخوان، بارطاجيو، اللي تيعرف شي واحد في التاسعه يمونسيوني السميه ديالو. عثمان واش فايق ولا باقي ناعس؟ وي أميرة أمية، داكشي اللي قلتي صحيح. إلا فهمتي المسألة، راه غتجاوب. راه قلت لكم جوج الخطوات اللي فيها صعيبة، هي غتختار المجهول وغدير ميزون اون سيستيم ديكواسيون. إلا درتيها جوج الحوايج راه جاوبتي، داكشي الاخر راه تيجي بوحدو. ساهلة ياك؟ دابا راه قلت لكم ساهلة، دابا راه قلت لكم دابا. دونك اشنو غنديرو؟ دونك ملي حطينا السيستيم ديالنا هو هذا، يا اما غندير الطريقه ديال التعويض، يعني غنلقى اكس هنايا وغنصيفط ايكغيك للطرف الثاني ونجي نعوض، ولا غنخلي مثلا ايكغيك هنا ونرجع اكس لهنا ونجي نعوض، ولا غنديرو الطريقه التالفيه. تنشوف المعامل اللي عندي هنايا شحال هو 70، ياك المعامل اللي حدا اكس هو 70، اذا حتى هنايا خص يبان ليا المقابل ديالو اللي هي ناقص 70. اذا هنايا بانت ليا 70، اذا في الطرف الاول كله غنضربو في 70 ياك في الناقص ديالو. اذا هنا عندي 70، هنا خص تبان ليا ناقص 70. اذا غندير غناخدو المغاير، راه ممكن نديروها حتى في إيكغيك، ممكن نخدم هنايا في إيكغيك عندي 45 بالزائد زائد 45، اذا هذه كامله المعامل اللي عندي هي واحد، اذا هذه كامله غنضربوها في ناقص 45 بحال بحال. اذا باش نحل النظمه تنشوف المعامل اللي حدا اكس هو 70، تنشوف المعامل اللي حدا اكس في المعادله الاولى هو واحد، اذا هنايا خص يبان لي المقابل ديال 70. شنو هو المقابل ديال 70؟ هو ناقص 70. اذا هنا خص تبان لي ناقص 70، اذا باش تبان لي ناقص 70 غنضرب المعادله كامله في ناقص 70. صافي. اذا شنو غتولي النظام؟ غنكملها في الصفر اخرى، غتولي ناقص 70 اكس. اذا ناقص 70 في اكس هي ناقص 70 اكس. ثم ناقص 70 في إيكغيك هي ناقص 70 إيكغيك تتساوي، غنديرو 205 غنضربوها في 70، دونك 205 في 70 هي 1435. دونك 1000 وزيد لها واحد الصفر ديالي، اذا 14300 بالناقص، ما تنساوش الناقص. صافي. اذا خديت ناقص 70 ضربتها في اكس هي ناقص 70 اكس، خديت ناقص 70 ضربتها في ايكغيك هي ناقص 70 ايكغيك، خديت 70 ناقص 70 ضربتها في 205 هي ناقص 14350. المعادله الثانيه غتبقى دونك 70 اكس زائد 45 إيكغيك تساوي 12225. ثم شنو تندير؟ تندير المعادلة الأولى زائد المعادلة الثانية، إذا غندير 1 زائد 2. اشنو غتعطي لي؟ غتعطي لي ناقص 70 إكس زائد 70 إكس ناقص 70 إيكغيك زائد 45 إيكغيك تساوي ناقص 14350 زائد 12225. صافي. إذا درت المعادلة الأولى زائد المعادلة
المعادلة الثانية، هادو عددين متقابلين، إذا غيمشيو. غندير ناقص 70 زائد 45 هي ناقص 25 تتساوي ناقص 14350. دونك 14350 ناقص 12225 هي 2125 بالناقص ياك ناقص 2125. إذا إكغيك شنو غيساوي؟ غيساوي هادي قسم هادي، إذا ناقص 2125 على 25 غتعطينا شي 80 تقريبا. قسمة 25 85 تتساوي 85. إذا لقينا إكغيك اتجاه 85 إكغيك يساوي 85. اشنو غنديرو؟ غنمشي يا إما المعادلة الأولى ولا المعادلة الثانية نعوض فيها ديك إكغيك. إذا مثلا غناخدو المعادلة الأولى، صافي غندير هنايا اون غومبلاس إكغيك دونك ليكواسيون. بالنسبة للناس ديال العربية نعوض اللي بغا يكتب نعوض إكغيك في المعادلة واكتب لي المعادلة إكس زائد إكغيك تيساوي 205. صافي إذا إكس غيبقى زائد إكغيك شحال هي 85 تيساوي 205. إذا إكس غيساوي 205 موافق 85 تيساوي 120. إلى هادشي واضح صافي ليا أوكي. يلاه اللي فهم يكتب ليا أوكي باش نشوفو واش هادشي واضح مفهوم. هو هداك. يلا الآخرون إلا كان مفهوم واش داكشي واضح. هو هداك. السلام أستاذ، واش وليتي كدير لايف؟ أنا مبغاش يخدم ليا. عثمان طاقي مونسوني السمية ديال أنس إلا عندك في الفيسبوك. لا خص تخرج بحال بحال أستاذة، خص تخرج بحال بحال. شحال عطاتك أميرة أبي أمها؟ شحال عطاتك؟ راه خص تعطينا نفس النتيجة. شحال خرج لك في السيستم ديالك؟ شحال لقيتي؟ ما لقيتيش في إكس 120 وفي إكغيك 85. ألا درتي شي خطأ في الحساب؟
500. وإلا لقيتي في إكريك 525 وشنو غيبقى الإكس؟ راه عندي غير في المجموع 205. لا درتي خطأ، أصلا ما يمكنش إكريك تعطي لك بالناقص، إكس بالناقص. كوني على يقين النتيجة ما عمرها تكون ناقص. واش انت قلتي لي إكس ندخلو ناقص 320 شخص راجل ولا الكبار؟ واش كاين الرجال اللي فيهم الناقص ولا الكبار اللي فيهم الناقص؟ راه الاشخاص، راه ما عمرنا تنقولوا عندي ناقص 10 الاشخاص. اذا دائما راه درتي خطا في الحساب، كوني على يقين، ردي البال الحساب ديالك. واصلا ديك ايكغيك باش تعطيك 525 وانا راه عندي في المجموع 205، انت راه فتيها. واش فهمتيني شنو قلت لك؟ عاودي الحساب ديالك، راه قلتها لكم قبيله. شنو قلت لكم في الاول؟ حضروا معكم. اذا انا اللي راه خطأ في الحساب، راه باينه. راه قلت لكم حضروا معكم الآلة الحاسبة، حيت راه الحساب ما عندوش، ما معاش اللعب. وقلت لك الناقص ما عمر النتيجه تعطيك الناقص. دائما في النظام ديالي عطاتك النتيجه الناقص، عرفتي راسك درتي خطا في الحساب، راه ما كايناش. دونك بقات لينا ليطاب الاخرانيه هي الفيريفيكاسيون، هي اللي ساهله. بالنسبه للفيريفيكاسيون دونك ليطاب المواليه فيريفيكاسيون تحفه. اشنو تندير؟ شحال لقينا في اكس؟ 120. اذا غنشوف المعادله الاولى واش تحققت لي، غندير 120 120 زائد شحال لقينا في إكريك؟ 85. واش 120 زائد 85 واش هو 205؟ صحيحه. اذا الاولى فيريفي. ثم الثانيه غناخذ 70 غنضربها في 70 في اكس. اكس لقينا فيه 120 غتزيد عليها إكريك 45 85. إلا حسبتي الحساب ديالك صحيح غتلقى 12225. إذا غتكون حتى هي فيريفي. صافي تأكدوا من الحساب، راه غتكون صحيحة هادي، حيت راه الأولى خرجت لينا صحيحة. وقلت لكم ما عمر النتائج تيكونوا سلبية، ما عمر النتيجة غتكون سالبة، ما عمر النتيجة غتكون سالبة، ما عمر النتيجة غتكون سالبة. صافي وغنديرو اشنو اختي قبيله دو شحال لقينا لو نومبر d'adultes et les adultes هما les x هو 120. صافي وغنديرو les y le nombre est 85 au fond avec elle. واش الامور واضحه باش نجوزو للمثال الثاني؟ اوكي استاذ فهمت مزيان هادشي اللي بغينا. بارطاجيو مع الاخرين، راه مازال تيتشكاو الناس في الجروب،
ما خلصت لي انفيتاسيون نوفو انس بدر بيدرو قبات القش على سمية هذا قبات القش عرفت. شوفوا واش اخوان كلشي دخل في الجروب. صافي ندوزو للمسألة الثانية، نديروها بالعربية ولا بالفرنسية؟ بالتوفيق إن شاء الله السي بدر. تبارك الله على السي عبد اللطيف، الله يجزيك بخير. السي طريق، محمد زاهري، أميرة أبيض. نديرو المثال الثاني بالعربية ولا بالفرنسية؟ دونك غنمسك السبورة باش نديرو المثال الثاني. المثال الثاني واش بالعربية ولا فرنسية؟ فرونسي واخا نكتبوه. يلا كتبوا معايا المثال الثاني. قال لك اسيدي لو بري دونتري او زو، غنكتبها لكم في السبورة. دونك ليكزومبل 2 صافي. Le prêt d'entrée aux eaux et de 20 dirhams australiens pour les enfants. إذا ماشي ندير بالنسبة للأطفال. et 50 dirhams australiens pour les adultes. إذا راه حاولت ما أمكن باش نعطي نفس بحال المثال الأول pour les adultes. صافي. قال لك ان جروب de 5 personnes australiens a payé 160 dirhams. السؤال donc déterminer ou la trouver. Détermine le nombre d'enfants et le nombre
le nombre d'adultes dans ce groupe. إذا هو التمرين ديالنا. بالنسبة للناس ديال العربية إلا بغيتونا نترجمو ما عندناش المشكل، عربية حسن. صافي راه غنديروها نترجمو بالعربية. إذا ثمن التذكرة إلى الحديقة 20 درهم بالنسبة للأطفال و50 درهم بالنسبة للكبار. صافي. وعندي واحد الجروب، واحد المجموعة من الأشخاص اللي فيها 5 الأشخاص. شحال خلصوا في التوتال؟ 160 درهم. إذا ديك 5 الأشخاص راه فيها لي زادولت وفيها لي زونفون، يعني فيها الكبار وفيها الصغار. ياك 5 الأشخاص هما 5 في المجموعة، فيها الكبار وفيها الصغار. وشحال خلصوا كاملين؟ خلصوا كاملين 160 درهم. صافي. بغينا ديتيرميني لو نومبر دونفون اي لو نومبر دادولت دون سو جروب. إذا بنفس الطريقة، بنفس المراحل، نفس الخطوات، نفس المنهجية، نفس حسبها كيما بغيتي. إذا المرحلة الأولى غدير لو شوا دو لانكونو، اختيار المجهول، وغادير لي المجهول انطلاقا من السؤال اللي كتبت بالصفر، يعني جوج المسائل اكس و يكري، وغدير ميزون ايكواسيون وغنحلو النظمة ديالنا. يلا نعطيكم شويه ديال الوقت وكتبوا لي بعد المرحله الاولى. يلا كتبوا لي لو شوا دو لانكونو، اختيار المجهول، غعطيو لي المجال بجوج. اذا غادي نعوضوا اكس بلي زونفون و يغريك بلي زون، ماشي لي زون، لي زادولت. هاك هي هذيك. دونك اكس لو نومبر دونفون و يغريك لو نومبر دادولت. تري بيان عثمان، هي هذيك، ماشي لي زون، حيت راه يقدروا يكون فيهم العيالات، ماشي بالضروره كلهم رجال. يلا نعطيكم فيها شويه. واش الامور واضحه؟ اللي عنده شي سؤال في المساله يسول لي. اذا المرحله الاولى دونك شوا اختيار المجهول. بلا اختيار المجهول. هي اللي قلت لنا اعتماد. واش الاخرين لقاو الجواب؟ واش الاخرين لقاو الجواب؟ واش الاخرين لقاو الجواب؟ حسن، بارك الله عليك السي حسن. نجمي سليمان، محمد،
واش الاخرين لقاو الجواب؟ وييه واش داك انس ما دخلش؟ غير كمل صافي نكمل. انس باقي ما دخلش. دونك قلنا اكس غنديرو بلا المغاير. اذا قلنا عندنا جوج ديتيرميني لو نومبر دونفون، سطر عليها وعاود كتبها لي هنايا. دونك اكس لو نومبر d'enfants et le nombre d'adultes. Y, le nombre d'adultes. بالنسبة للناس اللي يقراو بالعربية راه نفس الشيء. هنايا غندير إكس هو عدد الصغار و إيكغيك هو عدد الكبار. صافي؟ اختيار المجهول. هنايا غدير إكس غنكتبها لكم بعدد الأطفال. صافي؟ وهنايا الكبار. إيكغيك عدد الكبار. ليطاب التالية mise en système d'équation. سيارات راك كتبتها لكم قبيله، سيارات ندمج معادلتين بنفس الطريقه. دونك غندير هنايا لي بيرسون وهنايا لو بري. شحال عندي؟ اشنو عندي؟ اكس و ايكغيك هما لي بيرسون. ها هي اكس زائد ايكغيك. شحال هما؟ شحال عندي من الاشخاص؟ يلا قال لي عندي غير جروب دو 5 بيرسون. اذا عندي شحال من شخص؟ خمسة. اذا تساوي 5. غنمشيو للثمن. شحال لي زونفون شحال تيدخلوا؟ ب 20 درهم. إذا 20 درهم لكل واحد فيهم. واش عرفنا شحال من واحد فيهم؟ عرفنا بأنه هو إكس. إذا 20 إكس زائد شحال من لي زادولت؟ ها هي شحال غيعطيو لي زادولت؟ غيعطيو 50 درهم. وشحال عندي من لي زادولت؟ عندي إكغيك. إذا كل واحد فيهم غيعطيني 50 درهم ماشي يعطيها ليا. وشحال عطاو؟ يعني شحال عطات الجروب؟ عطات 160 درهم. صافي وغنبقاو résoudre le système. واش الامور واضحه؟ ديك النظمه هي هذيك. عمر لقيتي اكس هو 3 و يكريك هو 2. نتاكدوا ونشوفوا واش هو هذاك. دابا نعوضو. صحا الخويل هاكين دينا تكاش شغل. تبارك الله على خالي الله ينورك. ومسات السيرتا خالي. دابا نديرو حل المعادله. ماشي حل المعادله، هو السيستيم هو النظام هذيك واش من المعادله. وي واضحه. وباز هادو اللي مازال تيصيفطوا ليا في الواتساب وتيقول لك الاستاذ راه ما بغاش يدخل. وانا شنو غندير ليه؟ اين فيسبوك اين اف بي كون درتي شي فيديو وباسي لينا. انت راه خصك تفهم واش بقات في الفيديو. هنا ما نصيفطو في الفيديو. راه غتلقاو هاد اللايف راه غنبارطاجيه في الفيسبوك وغنبارطاجيه في الجروب. غنبارطاجيه في الجروب وغنبارطاجيه حتى في اليوتيوب ديال نزلت فيها. دونك ريزودو لو سيستيم. اذا بنفس الطريقه غنكتبو السيستيم هو الاول. دونك اكس زائد ايكغيك تتساوي 5. دونك 20 اكس بلس 50 ايكغيك تساوي 160. صافي. وغنديرو قلنا المعامل اللي حدا اكس هنايا هي 20. اذا هنا غنضربوه
المقابل ديالو اللي هي ناقص 20. ياك هادشي اللي قلنا. اذا المعادله الاولى شنو غتولي؟ غتولي ناقص 20 اكس ناقص 20 في هي ناقص 20 إيكغيك. ما تاخدوهاش كقاعده بانني دائما تناخذ ديال اكس، راه ممكن ناخذ ديال إيكغيك. انا قلت لكم ديما كنقول مع راسي واش غنتخلصوا من اكس ولا غنتخلصوا من إيكغيك. كنتي غنتخلص من اكس شوف المعامل ديال اكس، كنتي غتخلص من إيكغيك شوف المعامل ديال إيكغيك. راه نفس الطريقه. كتبنا 20 ناقص 20 في 5 هي ناقص 100. وبالنسبه للمعادله الثانيه غتبقى 20 اكس زائد 50 إيكغيك تساوي 160. صافي. وغنكمل دونك غنمسح هادي باش نكملو. اشنو غندير؟ غندير المعادله الاولى زائد المعادله الثانيه. دونك 1 زائد 2 عندي ناقص 20 اكس زائد دونك ناقص 20 زائد 20 زائد ولا ناقص 20 إيكغيك زائد 50 إيكغيك تساوي 160 ناقص 100. صافي. إذا هنايا عندي عددين متقابلين قلنا نقص من إكس، إذا غنمشي إكس مع إكس. ناقص 20 زائد 50 هي 30. 160 ناقص 100 هي 60. إذا إيكغيك تيساوي 60 على 30 تيساوي 2. صحيحة عندك عمر، هي هذيك. صافي. وغنجي لهنايا اون بلاص إيكغيك دون ليكواسيون. بالنسبة لنا ديال العربية نعوض إيكغيك في المعادلة وغناخدو الأولى دائما. إكس زائد إيكغيك تساوي 5. صافي. إذا إيكغيك شحال لقينا فيه؟ إذا غتولي إكس زائد إيكغيك لقينا فيه 2 يساوي 5. صافي. إذا إكس غتساوي 5 ناقص 2 تساوي 3. بقات لينا ليطاب الأخرانية هي الفيريفيكاسيون. إذا هادي ساهلة هادي غادي ما بغاتش ندوز عليها. دونك الفيريفيكاسيون غندير 3. دونك فيريفيكاسيون غندير إكس دونك 3 زائد 2 تعطيني 5. إذا فيريفيي هادي بس. ثم الثانية 20 غنضربوها في إكس اللي هو 3 إكس هو 3 زائد 50 غنضربوها في إيكغيك اللي هو 2. شحال غتعطينا هادي؟ غتعطينا 60 زائد 100 تساوي 160. دونك حتى هي فيريفي دو. وفي الأخير غتولي دو لا كونكلوزيون دو. دونك لو نومبر كما كتبتي في لو شوا دو لانكونو في اختيار المجهول لو نومبر دادولت ولا دونفو باش دينا اي اكس شحال لقينا فيه 3 le nombre d'adultes est 2. واضحة x زائد y واضحة عمر عندك أستاذ. كمل. راه حيد داخلين بالله اللي داخل بالله اش غندير ليه انايا.
اللي داخل البلايص مفهوم كلشي. كلشي واضح مزيان مزيان. هادشي اللي بغينا. هي ندوزو للمثال الثالث ياك باقي الحال. تبارك الله عليك استاذ. تبارك الله عليكم نتوما. ما درت والو تندير داكشي اللي عليا. شحال وصل الساعة؟ باقي الحال حنا معي. ما عرفتش شحال وصل الساعة. ديك الفيريفيكاسيون ضروري ضروري ديرها بنتي. ضروري ضروري. لي زيتاب اللي كاينين راه خصك ديرهم كاملين. خمسة وثمانية وربعين. نزيدو المثال الثالث. نزيدو المثال الثالث. نكتبوه بالعربية. عرفت واش عندي شي واحد ديال العربية ولا لا. نديرو المثال الثالث بالعربية باش الخوين ديال العربية حتى هما ما نساوهمش. ندوزو أستاذ. نديرو عربيات. نديرو عربية. نديرو عربية. عمر واش عربية ولا فرنسية باش تقرا؟ 45. أستاذ أتمنى يتجاوب بالعربية هاد العام عاوتاني. ما دارهاش راه سوقو هذاك. راه ضروري يا بنتي. راه ما يمكنش ما نديروش الفيريفيكاسيون باش غتعرفي داكشي ديالك راه صحيح ولا لا. ضروري. والاساتذه ديال القسم ديالكم راه ضروري يشيروا لهاد القضيه. ها الا ما دارهاش قول لها استاذ رجع ليها. قول لها استاذ الله يرضي عليك بقى. اذا غنديرو المثال الموالي غنديروه بالعربيه. نديروه بالعربيه. نكتب لكم المثال وغنجاوبوا عليه مجموعين. بالنسبه للمثال الموالي دونك اشترى احمد 6 دفاتر. هذا راه من البيت اللي كيحل الدفاتر. دونك اشترى مثال 3. اشترى أحمد 6 دفاتر و10 أقلام. بما مجموعه واشترى لأخته واشترى لأخته 10 دفاتر و6 أقلام. يعني بحال يتبادلوا.
نفس النوع والصنف. ويحسب ثمن الدفتر الواحد وثمن القلم الواحد. إذا علمت أن هذه الدفاتر والأقلام من نفس الصنف، فاحسب ثمن الدفتر الواحد وثمن القلم الواحد. هذه سهلة، هذه غير اللي مبغاش يجاوب عليها. ها هي هذيك ساهلة. إكس غنعطيوه الدفاتر و إيكغيك غنعطيوه الأقلام، صافي. ولكن هنا ردوا البال ملي غنديرو السيستيم ديالنا، ردوا البال في السيستيم. هنا راه عندي أحمد وعندي أختو، يعني بجوج بيهم، وحدة في السطر الأول غنديرو أحمد وفي السطر الثاني غنديرو الأخت ديالو. ندوز للتصحيح ياك. ندوزو للتصحيح. إذا المرحلة الأولى اختيار المجهول. إذا المجهول الأول، دونك هنايا احسب ثمن الدفتر الواحد وثمن القلم الواحد، دونك إكس ثمن الدفتر الواحد، إيكغيك ثمن القلم الواحد. صافي. صياغة النظام. دابا راه الأمورات اللي واضحة. النظمة الأولى هي فيها تردو البال، دونك صياغة النظمة. هنا شنو عندي؟ دونك اشترى أحمد، هنا ردو البال، عندي أحمد وعندي الأخت ديالي، عندي جوج أشخاص، أحمد والأخت ديالو. اشترى أحمد 6 دفاتر و10 أقلام. إذا هذا راه معادلة في حد ذاته، حيت إكس هو الدفتر وإيكغيك هو القلم. إذا هذه معادلة بما قدروه 60 درهما. إذا شرا كلشي هو ب 60 درهم. واشترى لأخته 10 أقلام وستة 10 دفاتر و6 أقلام بما قدروه 68 درهما. هنا ملي تيقول لك راه كاين هذا الشخص وكاين هذا الشخص، كل واحد فيهم دار شي حاجة، إذا المعادلة الأولى راه تتعلق فقط بأحمد. صافي. إذا شنو خدا أحمد؟ خدا 6 دفاتر، صافي. بشحال كل دفتر؟ هو إكس. إذا 6 غناخدو المغاير، دونك أحمد غياخد 6 إكس، صافي. وشحال الأقلام؟ 10، والثمن ديال كل قلم هو إيكغيك زائد 10 إيكغيك. بشحال شرا كلشي؟ إذا هاد السطر ديال أحمد بشحال شرا كلشي؟ ب 68 درهم، لا ب 60، صافي. والأخت ديالو، دونك على الأخت هي بنفس الطريقة، شحال خدات هي العكس ديالها. إذا هي خدات 10 ديال الأقلام، 10 ديال الدفاتر. الأخت ديالو 10 دفاتر، 10 ديال الدفاتر زائد 6 أقلام تساوي كلشي 68. واش النظمة واضحة. إكس زائد إيكغيك. الله يهديك عثمان. لا أستاذ، نقصو الدراري، وأنا مالي نقصو ولا يزيدو الدرداية، واش تتسوق. إذا هاد النوع ديال النظمات
ولا هاد النوع ديال المسائل ردوا البال. السطر الاول تنعطيه للشخص الاول والسطر الثاني للشخص الثاني، حيت هنا تنهضروا فقط على اللهم بارك سير الله يسخر. واش واضحه؟ اللي الا واضحه طابي اوكي باش ندوز. صحيحه صحيحه عندك، هي هذيك. اذا ندوزو هي هذيك، غنكملوها. دونك صافي ملي لقيت هادي راه غنلقى الجواب ديالي. حل النظام صافي. دابا نحلوها هنايا. هنايا باش نحلو هاد النظام شنو عندي هنايا كمعامل 6 ولا المعامل 10. صافي. اذا غنضربو في هادي غنضربوها في 10 وهادي غنضربوها في 6، وحده فيهم غتكون فيها الاشاره سالبه. اذا 6 اكس زائد 10 إيكغيك تساوي 60، ثم 10 إكس زائد 6 إيكغيك تساوي 68. قلنا المعامل اللي عندي هنايا هو 6 والمعامل اللي عندي هنايا هو 10. إذا هادي غنضربوها في 10 وهادي غنضربوها في 6 ولا العكس بحال بحال. صافي. إذا هادي غنضربوها في 10 ولا في ناقص 10، وهادي وحده فيهم غتكون فيها الناقص، هادي في ناقص 6. صافي. يا اما هادي غتولي ناقص 10 ولا هادي ناقص 6 بحال بحال. 10 ديالنا هنا و6 كتطلع لتحت باش يكون عندهم نفس، حيت غير ندخلوا الاكس خص يكون نفس العدد هنايا. اذا باش يكون هادي غنضربوها في 10 تولي 60 وهادي غنضربوها في 6 تولي 60. صافي. اذا غندير 1 زائد 2، 1 زائد 2 اشنو غتعطي ليا؟ باقي ما حسبناش اصلا، كنحسبو ديك الساعه ندير 1 زائد 2. 10 في 6 هي 60 اكس زائد 10 في 10 هي 100 إيكغيك تساوي 10 في 60 هي 60. ناقص 6 في 60 هي ناقص 60 إكس، ناقص 6 في 6 هي ناقص 36 إيكغيك، ناقص 6 في 68. إذا غندير 68 68 غنضربوها في 6 هي 408. ثم غندير 1 زائد 2، دونك 1 زائد 2 اشنو غتعطي ليا؟ غتعطي ليا 60 اكس ناقص 60 اكس زائد 100 إيكغيك ناقص 36 إيكغيك تساوي 600. ناقص هنايا ردو البال، هذا واحد ناقص دونك 600 ناقص 408. إذا هادي غتمشي، هادي غتعطينا 100 ناقص 36 هي 64 إيكغيك تساوي 600 ناقص 408 ناقص 600 هي 192. دونك إيكغيك غيساوي 192 على 64، 192 على 64 قسمة 64 هي 3. ثم نعوض إيكغيك المعادلة وناخدو شي وحدة فيهم، مثلا 6 إكس زائد 10 إيكغيك يساوي 60. إذا اش غتولي؟ غتولي 6 إكس
زائد 10 إكغيك لقينا فيه 3 يساوي 60. إذا 6 إكس يساوي 60، وهادي إلا رجعت للطرف غتولي ناقص 60 ناقص 30. إذا 6 إكس يساوي 30. دونك إكس شنو عندي هنا الضرب 6 إلا رجعت للطرف تاني غتولي قسمة، إذا غتولي 30 على 6 يساوي 5. التحقق المعادلة الأولى، دونك 6 في إكس، إكس لقينا فيها 3 5 زائد 10 إكغيك لقينا فيه 3 كيساوي هادي غتعطينا 30 زائد 30 تساوي 60. هي اللي تعطات لينا دونك فيريفي صحيح. ثم الثانية 10 إكس، دونك 10 5 زائد 10 5 زائد 6 إكغيك هي 3 تساوي 50 زائد 18 يساوي 68. ها هي تتحقق. إذا غنكتبو في الأخير إذا هاد تمام الدفتر الواحد، ثمن القلم الواحد. إذا الدفتر لقينا فيه إكس هو 3 5 دنانير و إكغيك هو 3 دراهم. ثم هو تمام. واش واضح داكشي؟ هو هذاك هو هذاك هو هذاك هو هذاك. نعاود فيها شنو ما فهمتيش. عاود شنو عاود راه واضحة. نكتفيو بهذا القدر يمكن حتى دايرة 6. غنصيفط لكم هاد العشية ان شاء الله. غنحاول يمكن هاد العشية ان شاء الله نصيفط لكم شي 3 ولا 4 عاوتاني الأمثلة، وغتجاوبوا عليهم وغتصيفطوهم ليا دائما في الخاص في الواتساب. نمرة الواتساب ديالي راه عندكم 06 67 07 15 97. رافقتكم السلام وموعد مع حصة أخرى من حصص الرياضيات. واضح مفهوم صافي. نتلاقاو في شي موعد آخر إن شاء الله. كما قلت لكم راه في العشية إن شاء الله غنصيفط لكم، يعني في الليل ماشي العشية، هادي العشية في الليل إن شاء الله غنصيفط لكم تمارين باش تخدموهم، حيت عندي حصة عاوتاني مع السنكام.